الزول الفلوين، مرحبا يسوان ديال عشان كويزين كابيل. ان شاء الله هكا يكون بخير، يكون لاباس. السي فغيغا تخمغي وانا ساتين الكيك قناص الكيك زبغي. مع كان اتزر ما كنت واخذه يعني شكل ينس اتزر ما مكي ديما يعني مذيوب. ثلاثيا هذا حوايج 6 ملالين. كيفيني تبسطح شويه يعني ماشي تمقرانين، ما الا ساعات نتمقرانين خدمت كان 5. ما الا تيم يعني ما الا تعفرانين خدمت 4 5 ماكسيموم يعني تحول ثرى. هذا حوايج 140 غرام سكر. هذا حوايج ذينيا سعر 20 سنتيلتر من الفكير. هذا حوايج 12 سنتيلتر من الزيت. بيان سور لق في ملالين وند دوفكيني لقرا ديالين دي سماضن لقا تيتكسم ما تتخمم لقا تيتكسم الساعه لافونس كفريجيدال. هذا حوايج 220 غرام الفرينه، 10 غرام الكاكاو لقا ديالي قهويني ماشي بركان نوكيا. ذيني ساعه خصنا نشكارين كاينين الخميره الحلاوات. ثورة هذا بسم الله هذو السخلطة ملالين دسكور إلا ملالين ناس شونجي تاعني بدلنت لا كولور نسنت إلا الميلونجني ما تسخلطة ما يقول تزرم تقول يعني بريسك بلون يعني إلا ديالي ذا شبحان. وين ناخذين يسعان لافاني اتخدم ثغم جوف ثغم قران لافاني تصديق لي واحد تملالين هي السكر. تي كيسعان القرص اتخدم قشران سنث قرصين هكايا. الا قاد يقول لك تاز دار نوع الزيت 10 سنتيلتر من الزيت. الا قاد يكمل يكون مستنوم الزيت وتكملي ما تربيم وحبس التالا هكذا. تروي غير 2 دقائق خاص درنو يفكيني داغن كيف هاكي ثلاث درنو راني يفكيني 20 سنتيلتر. ثوركيا ازدرنوغ شويه الفرينه يعني تيتخدم غير في فريد تخمرشي طيح كان. ثورا ازدرنوغ ضان خميرانيه الفرينه يعني لقات سيفمت واحد الكاكاونيا لقات يسيف داغن هكا اثروي شطوح. ثورا كيميز درنا شطوح الفرينه. ثورا وينيا اثيد يعني تخمر اون دو في السين يعني شطوح ذا شطوح الريسيبيون هين هكا. ثورا يونس الجرا كايني ذا شبحان يونس رنو الكاكاوية هذا يني وينس درنو الكاكاو وثا يعني ثرويخ.
لق تروين تاك نقوم هكا ثورة ملي الزرنت مازاليت ليكيد هكايا الا استنى مشطوح من الفرينه هكا وقلق هذه لي بزاف بزاف ليكيد وقلق هذا انا ديالي بزاف يعقد هكا هي مكي قلق ديالي هادي الشطو حكاين الزايمين ماشي بزاف الا قاديلي تلمس كان باش الكيك نون هادي يعني خفيف وبلا ديالي عندها عقدان ثالث هكا تا هو اذا نسحبسها زين هكا فهاد الدماغه شبح انايا اسرنو الفارينه هكا تعلم بلي الكاكاو لق يسعقل يعني يرنو يسعقد يعني الميلونج رابيدمون بالخف هكا فما يخص دارن درنا شطوش من الفارينه نغاوند 220 غرام فمي لا زانت بزاف خفيف بزاف يعني ليكيد استنوم شطوح تاعي هكا ثورة أصدرنا شوية طح كان هكا 5 ولا 10 غرام ثورة كيسير المولاية حمراس البابي كويسون كيستالي مكا أزدو غاز تخدمة شطوح شبحانني هكا لقد دما غنجا واز تخدمم اكاينيا غنجاناتي تشالنت هكا ومن بعد ازدر نور غنجا كبركان يعني وين يخمر هاك الكاكاو ومن بعد اقلع اروف شبحانيه هكا يعني تقليقتها يعني غادي دو وحدس في حل ميلات توشمت يعني سرنجاوثنا تخدم يمكن دي لاباطينيات تدو وحدس يعني حاشا ما تقول الريف هذه تشار المولنيا هكا هكا ومن بعد ازدرنا الشبحان كان حاشا ما فوق متنسين
درنا الركاب هذا الا بقيتي تسومت بالكوشه 180 لا 160 درجه. هكا درتي تحت الصبا كويس. هكايا تاش درنا اشبح هنايا هكا. وقلقات تقيمة نقرمو قلقات ترميم تكنيقهم فرينين قلقات تقيمة كن شغل تاع كراسين هكا ثورة تيتسومت ميلا الفرن وني قوة تيتسومت 160 درجة نوغ ميلا نظام الفرن ونقورة مليح يعني استخدم كان 180 ويثير الوقت ذان على حسب الفرن ون ميلا يقوانا خاطر يزمر ضيف ازق ساعة نغ 40 دقيقة نغ ساعة. سمحت لي ثورة عاد ندمج الكردة استخدم هكا لق هكا هكا ثورة الزمرة ما تبدومت يعني هاكني تبغى ما تبدو ما بركان من بعد شبحان كان هكا حاشا ما فوكم لاباط نون هكا. ثورة غادي غير في السوبة غادي غير الفرن مع الكوشه اقعد قولها من بعد ونزيد سكينه غير ما يبيو. ها هي الكيك ني تخمغ كان ان شاء الله هوني عجب. ها هي نكيديني ونقول راه مليح باسكو ديجا تيملاليني خمار كنت تبسطاح مزيانين ضغني المول ني داكلا وضم قران داو ساعه ميلا تبغى اونيه ليا خمس المول يبسطو حنا كشطوح كاع لاين. ها هي مشي كمو داخل ان شاء الله تعجب لا غسيت هي. ما تعجبون لا غسيت هي تسدن لايك ابوني في لاشين ثاني مير ثارثي مليليش.